السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في هذا الفيديو. اليوم نعطيكم اسعار بعض المواد الغذائية بالتقسيط بجهة سوس. يوم الحد اليوم 26 فبراير 2023. غادي نبداو باللحوم، نعطيكم الثمن ديال اللحم. اللحم داير اليوم بين 80 حتى ل 90 درهم ديال البقري، والغنمي داير 80، 85، 90 المليح. المعزي داير 75، 80 درهم. الجمل 80، 110 درهم حسب la qualité. الدجاج اليوم داير المذبوح داير 30، 35، 40 درهم. الحي 17 درهم، 18 درهم حتى 23 درهم. البلدي داير 55، 70 درهم. الرومي داير 45، يعني ال croisé تنقولوا ليه الرومي، حتى ل 60 درهم. البيض مازال طالع، درهم و20، درهم و40 حتى لدرهم و50 الوحدة. البلدي داير 2 دراهم ونص، 3 دراهم. غنمشيو دابا الاسعار ديال الحبوب والقطاني. القمح داير 6، 7 دراهم. الشعير داير 7، 8. الذرة داير 10 دراهم. الروز البيض داير 10 دراهم. ال glacé داير 11 درهم. السميدة 11 درهم. الكسكسو 7 دراهم. نحاول نسربي شوية. الشعرية دايرة 11، 12 درهم. الشوفان 9، 10 دراهم. الفول 11 درهم. العدس مازال طالع، 13، 14. الحمص 12، 13. غنمشيو للسرديل. السرديل هابط شوية، 9 دراهم، 10 دراهم. عندك سمك موسى، ال sole اللي كنسميوه، 65، 70 درهم. عندك الكروفيت 70، 100، 70 حتى 130 حسب la marque. الكرامار 110 درهم حتى 150. الراية 20 درهم حتى 50 درهم. الكوربين 55، 60. Sépia 50 حتى 70 درهم. ال pageot 40، 80 درهم. دابا غنمشيو لل dessert، الفواكه. تفاح ديال البلاد 10 حتى 13 درهم. ديال برا تفاح 23 حتى 28 درهم. البنان داير 9، 7، عفوا، 7 حتى ل9 دراهم. البنان ديال برا 17 حتى 25 درهم. البرتقال، ليمون، 3 دراهم ونص، 4 دراهم ونص. المليح داير 6 دراهم. الحامض ما يسمى بذاك الليمون 5 دراهم حتى 8 دراهم. البوعويد 15 درهم، 25 درهم. l'avocat مازال طالعة، 25 درهم حتى 40. الأناناس 20 حتى 25 درهم. المانغا 20، 25. الكيوي 20، 25. الباباي 13 درهم، 14. الكاكي 20 درهم. ال fraise 13 درهم، 14 درهم. بالنسبة للخضار، البطاطا 8 دراهم، 9 دراهم. البصلة 7 دراهم، 7.5. مطيشة 5 دراهم، 6 دراهم. الفلفلة 7 دراهم. خيزو 3، 4 دراهم. المليح داير 5 دراهم. الدنجان 4 دراهم، 5 دراهم. الخيار 7 دراهم. القرعة الخضراء 6 دراهم، مازال شوية طالعة. الشيفرور 6 دراهم. الفول الخضر 7 دراهم. القزبور درهم. المعدنوس درهم. اللفت 6 دراهم. الفلفل الحار 5 دراهم. الباربا 5 دراهم. القرعة الحمراء 4 دراهم الكيلو. والكرافس كما قلتو والمعدنوس والقزبور كلشي درهم. النعناع داير درهم. كما كتشاهدوا الاثمنه شوية غادية شوية كتهبط. دابا هذا الثمن ديال التقسيط، ما يعني حسب الجوده، ولكن بالنسبة للجملة كاين شوية ديال الهبوط. من هنا رمضان ان شاء الله نتمنى يكونوا خير. السلام عليكم.